السلام عليكم اختي. عليكم السلام. اختي انا راجلي اختي جات عندنا السيده هيام، جات عندنا للدار سكنت معنا كونها هي زوجت ولا طليقت ولد خالت راجلي، جات سكنت معنا جلست معنا 21 يوم. هي كانت في سفر وعيط لها راجلي قال لها جي باش تشكري هنايا. منين جات قالت لنا ما عنديش فلوس وسكنت معنا في الدار وبقات معنا اختي، وبقات اختي كدور ليا براجلي وانا كل نهار كتجيب لي الشراب اختي كتبقى تلحون عليها اختي وكتبقى دير لي داكشي ديال البنات الزنقه. ما نكذبش عليك اختي وانا راجلي منين جات عندنا هاد هويا متبدل عليا بزاف ولا دائما كيضربني. سكنات معنا اختي عدوسه اختي عدوسي اللي جاتها عدوسي وراجلي قالوا لها جلسي معانا، كراو ليها قالوا عدوسي قالت لها بديتي تعطيني 1000 درهم تعاوني معايا وجلسي معانا. عدوسي قالت لي غنديك البراكه اللي في السطح وغتجلسي فيها وهي ما تبقى جالسه معنا في الدار. قلت لها ماشي مشكل نتعاونوا معاها حيت انا بقات فيا من باب الانسانيه اختي. لكن كتخلصكم كتعطيها باقا ما عطاتهاش يلاه باغا تعطيها. قالت لها غتجلسي معايا وتعطيني 1000 درهم في الشهر. معاكم في نفس لابارطومون اختي في نفس الدار ديال السكن الاقتصادي اختي. وانا وراجلي كنعسوا في الصالون وهي اختي كتنعس في البيت ياك اختي. وكتبقى اختي النهار كامل وراجلي انا ما كانش كيطلع للدار قبل ما تجي هويام، كان كيهبط في الصباح الزنقه كيهبط يكمي في القهوه وما كانش كيطلع حتى الليل. وانا كنت كنبقى نقول ليه راجلي عافاك طلع عندنا للدار تغدى معنا وهذه. ملي جات هويام ما بقاش كيهبط للزنقه وكاع الناس شاهدين كلشي كيقول لي ايوب تبدلتي علينا، كاع صحابو في الدرب وكاع الناس كيقولوا لي ايوب تبدلتي علينا. سمعتيني اختي انا اختي ملي جات عندنا هويام راجلي تبدل عليا ولي دائما من حقي نغير عليه اختي حيت كنبغيه وبات ولدي كنغير عليه اختي من حقي. جات اختي كنمشي عنده كنقول لي ايوب حشومه عليك هادشي اللي كدير فيه، حشومه عليك انا راه كنغير حس بيا راه انا مرتك. اختي اختي كيكميو قدامي وكيشربوا قدامي وانا جالسه معاهم وعدوستي كتقول لي صبري حيت كتبغي راجلك. وانا فعلا اختي ما نكذبش عليك كنبغي راجلي بزاف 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 وكنموت عليه وكنحماق عليه. انا تحديت دارنا وتحديت والديا على قبله وانا امي يلاه ماتت ليا سمعتيني اختي انا امي يلاه ماتت ليا وانا يتيمه ولحوني للزنقه. انا امي يلاه ماتت ليا دابا بالشهرين ولا الزنقه على قبل هاد هويان. انا باش حسن مني يا عباد الله باش حسن مني انا باقا صغيره. انا يلا عندي 21 عام تثبت لي في الشتات ديال عائلتي. انا اختي ولدي باقي صغير انا راجلي كنطلب وكنقول له حط لي ولدي في حاله مدنيه. انا ولدي عنده عام ونص وباقي ما محطوطش ليا في حاله مدنيه. علاش ما حطوش؟ كيقول لي ما عندي صبري معايا تنخدم مزوجين اختي عندي لاكت ونوريه لكم وكتقول لي كيقول لي صبري معايا تنخدم صبري وانا صابره معاه. ولدي عنده عام ونص. عندك معاه غير وليد واحد؟ عندي معاه غير وليد واحد اختي. سمعتيني اختي وهاد السيده هويام كتبقى دير مع داكشي ديال فهمتيني اختي ديال بنات الزنقه كتبقى تلحون عليه وهادي كتشرب وكتبقى قلتي لي كيشربوا بجوجهم في الدار. اختي كيشطحوا وكتنوضني نشطح معاها وكتنوض كتقول لي صافي نساي انا راه خويا. اختي كنتي قابله بها علاش دخلتيها لدار؟ واختي انا ما عنديش حق ندوي راه ماشي داري اختي راه دار عدوسي انا راه غير ساكنه مع عدوسي. اختي كتنوضني وكتقول لي شوفي ايوب راه خويا اختي وكتبقى دير مع ديك الحركات وداكشي وراجلي تبدل عليا. كنغير بزاف اختي كنغير بلا قياس. سمعتيني اختي انا راجلي ولا تبدل عليا بزاف وليت فيما نوض ندوي معاه ايوب حشومه على هادشي اللي كدير فيه هادي يشعل معايا ويبدا يضرب فيا ويبدا يضرب فيا هاكي كيبغيكش تهضري عليها ما كيبغينيش نهضر عليها. وغير دابا اختي مشات دوات معاه قالت لي حشومه على هادشي اللي كدير فيه دار في اختي وناض ليا عاوتاني بغى يضربني قدام الناس وقدام عباد الله وكلشي شاهدين ولاحوا لي حوايج الزنقه وجراو عليا وقالت لي عدوسي خرجي ها يا لالاك. ودابا هويا في الدار ضربت ايدها حيت سكرانه وجاو خواتاتي كيغوتوا من حقهم حيت بقيت فيهم لاحوا لي حوايج الزنقه. عدوسي تيجرات عليا حيت شكون اللي سمع لك حوايجك؟ انا اللي سمعتهم حيت قالت لي عدوسي خرجي بحالاتك. قلت لها غنمشي نجيب بوليس. قالت لي سيري جيبوا البوليس بجوجهم سكرانين اختي. راجلي قبيله سكر وكتعطيه داك الفاني ديالها كتقرقبو ديال المسطين كتعطيه ليه الشبعيني ماشي مره ماشي جوج كتعطيه ليه. قبيله راجلي ليه حوايجو في الزنقه قرصون هو اللي كيقول عطيني باش نتقرقب. هو اللي كيقول عطيني باش نتقرقب. قبيله قرصون حاشاك ما لابس واش كاع عباد الله كيشوفوا فيه. مشى تلاح في طار والزبل جبدوا غير الدراري ولووه في مانطه وطلعوه للدار. انا اختي كنطالب من الناس يعاونوني وانا بغيت نوريكم هذيك هويام اللي عزيزه عليكم. هويام خرجت عليا وشتات ليا عشي وانا باقا صغيره حشومه عليك اختي من جهه الله. قبيله كنبكي وكنقول الله ياخذ فيك الحق وهي سكرانه وكتضحك وكتقول لي انت اللي شتتي دارك بغيرتك.
اختي من حقي نغير، من حقي ولا ماشي من حقي؟ من حقي نغير على راجلي، من حقي نغير على راجلي. هي لا وهذا خويا وكتلحم راجلي اختي كاين معاها في الدار وكاين مع مو اختي. حيت كان باغي يهز عليا شنو يبغى يذبحني اختي. كاع عباد الله شاهدين. راه طحت انا ولدي، راه ولدي طاح على راسو اختي، ولدي طاح على راسو. حشومه هادشي، حشومه والله حشومه. انا راه غير يتيمه، انا راه غير يتيمه، انا ما نكذبش حقيقه. عدوستي دارت فيا غير الخير وكانت كتقول لي شوفي انا راه انتي بنتي وراه انتي هادي وانا راه امك، ملي ماتت امك انا راه امك. ودابا تقلبت عليا ما عرفتش اختي. انا راجلي تقلب عليا حيتاش راجلي زهواني، انا كنقولها قدام الملأ راجلي زهواني. والراجل كيبقى غير راجل، الراجل لا غير بحال الكلب فين ما كانش كيعاملك بحال ما كانش كيعاملني حتى جات هاد السيد. كيفاش كان كيعاملك؟ عادي اختي بحال كاع المجوجين، غير من مره ضروري من النقاش، مره وكنتصالحوا. كنتخاصموا واحد اليومين و 3 ايام وكنتصالحوا، بعض المرات في نهارنا كنتصالحوا. اختي ملي جات هاد السيده ولات دائما ضاربين، ولينا دائما ضاربين. اختي ولات كتجي كتبقى تقول لي شي هضره، سمعتيني اختي؟ ولات كتقول لي شي هضره، ولات كتجي كتقول لي راجلك هاش قال واش قال. نقول اختي نقول هضره خايبه ما تقوليهاش صافي بلا ما نقول. اختي كتجي كتبقى تخلوط بيني وبين راجلي. قلت ليها واش عمر راجلي قلل عليك اللحيه؟ قالت لي اختي، قالت لي ولكن انا ديما كنفكر وكنقول لي انا راه مرت ولد خالتك. شوف اختي هاد هو ولكن اختي الغلط ربما اللي درتوه هو انكم سكنتوها معكم في نفس الدار. اختي الغلط انا ما عنديش حق انني ندوي. سمعتيني اختي؟ انا ما عنديش حق انني ندوي ولا غنقول لها خرجي ولا هذا، حيتاش دار عدوستي ملي ناضت قالت لي ساكنه عندي خرجي بحالاتك. هذه لالاك اختي. قولي لا هي ملالايا وهي باش احسن مني اختي. انت كتشوفي فيا انا عندي 21 عام وقاري وعندي الباك ديالي ونوريه لكم اختي، وانا ضيعتني هاد السيده بسبابه. انا تشرت ليا دابا الشمل وانا غنطلق بسبابه وحشومه عليها من جهه الله. انا ما نسمعش لها لا دنيا لا اخره، ما نسمعش لها قدام هاد الناس، والله ما نسمع لها. انا كنبغي راجلي بزاف وخرجت عليا، انا كنحماق عليه وعندي معاه وليد عنده عام ونص وخرجت عليا وبسبابه دابا انا غنطلق. مؤخرا دابا ملي خرجتي من دارك شنو قالك راجلي كيجري عليا وكيقول لي سيري بحالاتك. انا ما بقيتش باغيك، خرج بحالاتك. اختي كتطلب فيا كتقول لي ايوب راه زينب كتبغيك وعندكم وليد، كيبوس لها في رجلها وكيقول لها الله يرحم لك المهم تكلي في القبر لا مديها عليا. خرجت عليا اختي هاد السيده هيام، خرجت عليا. وعباد الله شوفوا فيا انا باقا صغيره ويتيمه، الله يرحم لكم الوالدين. خرجت عليا هاد السيده بسبب لا عليا راجلي حوايجي في الزنقه، بسبب اختي راجلي لا عليا حوايجي في الزنقه بسببها. بسبب هيام اختي، بسبب هيام شتات لي الشمل. وانا كنطالب منكم الله يرحم لكم الوالدين خذوا لي حقي من هاد السيده. انا ما كنطالب حتى شي حاجه، خذوا لي حقي من هاد السيده، تعدات عليا بزاف وانا راه ما نسمحش لها غدا قدام الله. وانا تابعه كلبك احلى من كلبات جهنم، وراه عندها بنت صغيره وما زالت تكبر، وراه كما تودان. بالنسبه للشراب اللي كتشرب هي الزوجات في الدار كتشرب قدام بنتها اختي. وانا هادشي غنقولو في المحكمه ونقولو في اي بلاصه، كتشرب قدام بنتها اختي، وكتشرب قدامي. انا ما ناكراش وكنت جالسه معاه وهما كيشربوا. وانا عدوتي كتقول لي صبري، كنبدا نبكي وكنقول لها ديري لي حل. كتقول لي الا بغيتي تعيشي مع راجلك وانت كتبغيه سدي عين وسدي ودن وعيشي. سمعتيني اختي؟ وكتقول لي صبري على راجلك، وهو كنقول لي حشومه عليك ايوب. كيقول لي الزوج ديالك شنو كيقول لك واش انا بغيت نطلقك باش نتزوج مثلا بهيام؟ لا ما عمرو قال لي. كيقول لي غير صبري يا زينب، راه حنا خدامين، انت مولات العقل وديري عقلك، راه حنا خدامين. وانا قلت ليه فينا هي هاد الخدمه، فينا هي؟ ما خدمناش. كتصرف عليا عدوستي، ما كيصرف عليا والو، ما عندوش. كتصرف عليا عدوستي اختي. وكنقول لي فين هي هاد الخدمه ايوب؟ فين هي هاد الخدمه اللي كتقول لي خدامين؟ نتوما كامله كل نهار كيجيبوا الشراب اختي، كل نهار هي اللي كتخلص وهي اللي كتجبد من جيبها وكتبقى داولها الفلوس وكتمشي تيري من البنكه وكتجيب الشراب وكتشرب هي والزوج ديالي اختي. وبسبب تشتت لي الشمل وراجلي لا حلي حوايجي في الزنقه. ما حوايجي اختي كتشوفي فيهم وجرى عليا وقدام الناس في الدرب في الوفاق اللي يجي يسول وكلشي كيقول لهم ديو عليا هاد السيده ما بقيتش بغيتها. واختي قالت لي حشومه عليك ويقول لها هيام شنو دارت لك؟ علاش دايره هكا هيام اش دارت لك؟ اختي هادشي بزاف. عطي الميكرو قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي.
ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد.